Donc من نحطوا النوامر تاع la fédération كيفاش كتصرفهم، خصنا نقولوا اولا بانك تجيبهم ماشي من المال العام. ما انا ما كانش شي حد يقدر يعطيني الدروس في المال العام.